سويتنا غلطة ومكرر غلط، يدخلوك ورطة أصحاب الزلط. من بعد ما خلص جيبك واختبط، يفلسوا جيبك ومسحت البلاط. يا حضرة القاضي وارحم حالتي، غير الشكا لله هذه شكوتي. أنا قصير حقري بهذه بلوتي، مسجون قد لي شهر ومدري بقصتي. يا ناس يا عالم اسمع كلامهم، مظلوم لي شهرين بسجنهم. من باعني للسجن الله يصيبهم، ظلمتني أيام وأنا ببكي لهم. يا حضرة القاضي انظر حالنا، وشهرنا مسجون ما حد زارنا، ولا نصاف عمري ولا حد قانا، ظلمي على ظلمك ولسه قنتنا.